Let's go. والسلام عليكم الدراري، معكم غلادياتور، فيديو جديد. اليوم الفيديو علاش غنديرو؟ على تقييم اليوتيوبر اللي دخلوا الشراكه. نقيمو تقريبا بعض اليوتيوبر، وانا اختاريت اربعة من هذوك اليوتيوبر اللي غنقيم اربعه، وغتشوفوهم. ما نقولهمش لكم دابا، غتشوفوهم. واخا حنا ما داخلين الشراكه، غنقيمو هذوك اليوتيوبر ونشوفوهم واش يستاهلوا يدخلوا الشراكة ولا ما يستاهلوش، ونشوفوا المميزات كل واحد على واحد. هما راه بزاف، هما راه تقريبا بزاف دخلوا في اكتوبر، ولكن حنا اختارينا اربعه. حدا مالنا بغيناهم، حنا غنختاروا اربعة اللي غي يكونوا واعرين واعرين واعرين، اربعة اللي كنعرفهم واللي تقريبا قدام في اللعبه، ونشوفوا المميزات ديالهم، ونشوفوا واش يستاهلوا يدخلوا الشراكة ولا ما يستاهلوش. هاد الربعه هادو نشوفوا واش يستاهلوا ولا ما يستاهلوش، ونحللوا ونشوفوا اللعيبات ديالهم، وندخلوا نقلبوا عليهم وكل شيء، نديروا كاع ال mouvement عليهم. و let's go الدراري، تسناو، let's go. والدراري هادو هما اليوتيوبر اللي لقيت ربعة. عندك سلاير جيمز، وعندك مودوكس، وعندك ملاقي، وعندك باندا. هاد الربعة هادو تقريبا هما اللي عرفت اللي دخلوا شراكة في هاد الشهر هذا. وحنا ما داخلين الشراكة، غنقيمو نشوفوهم كي دايرين في اللعب وفي اللعبة. شحال من لعيبة انا تقريبا اللي كنعرف بزاف هو عندك باندا ومودوكس. مودوكس راه شحال هذا. تسناو، اول يوتيوبر سلاير جيمز غنقلبوا عليه. يلا let's go دراري. للتذكير، كاين واحد ال compte level 62 اللي غندير عليه مسابقة الى وصلت القناة ديالي ل1000 abonnés. انا كندوي معكم بصح، الى وصلت ديال القناة ل1000 abonnés، compte level 62 سكينات ما يمكنش، يعني غيكون مسابقه. يلا الدراري حاولوا توصلوا المفاجات، ومازال مفاجاة اخرين. باش نقول لك oui الدراري، هذا هو سلاير جيمز، دخلنا عليه نشوفو تقريبا مزيان مزيان مزيان. الفيديو ديالو زوين، كيقصر من ناحية skin مجاني صحراوي قبل 4 سنوات. أسوأ الفيديوهات ديالو هما 11 تقريبا قبل 3 أسابيع، قبل شهر. mouvement ديالو زوين زوين زوين، والله يستاهل يستاهل الشراكة. بالنسبة لي هاد اليوتيوبر خدم على، شوف شوف شوف، يستاهل الشراكة، يستاهل يستاهل، والله الا يستاهل، يا يستاهل يستاهل، يستاهل. كيتعب شوية في المونتاج، فهمتي، يستاهل. هو اقوى خطة بالعالم. هاد اليوتيوبر يستاهل ويستمر. انا من عندي دراري تاني يوتيوبر هو مودوكس. مودوكس اللي كنعرفو، كنت كنتبعو شحال هذا، احسن يوتيوبر تقريبا. اخي يخدم على راسو بزاف. شو الدراري الفيديوهات ديالو قبل يوم واحد، قبل 3 ايام، والسيد عنده واحد ال mouvement واعر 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 ديال بصح. الشي بالنسبة لي انا مودوكس احسن يوتيوبر تقريبا فري فاير كيلعب. شو دار واحد الفيديو هنا مع باندا. شي لا لا لا، ناضي ناضي، نعطيه 10 على 10 ويستاهل الشراكة. الشي هاد اليوتيوبر يستاهل يستاهل الشراكة. وانت شوف، استمر استمر استمر. دراري اليوتيوبر الثالث هو ملاقي، احسن يوتيوبر. كيضحك بالرجولة يا عمك اللعيبات، كي عجبني انا بالرجولة، وعنده يستاهل تا هو يستاهل. 88,200، عنده متابعات زوينين، وخدامة بتليفون ولكن كيمونطي PC بالرجولة، كيمونطي PC. يستاهل يستاهل، واخا والله الا يستاهل يعني يستاهل. عنده فيديو زوينين زوينين زوينين، مزيان مزيان مزيان. العموم واحد مزيان، ما banner كلشي مزيان، وضارب بزاف بيوتيوب ولكن مزيان. ثالث فيديو، ثالث يوتيوبر هو باندا. باندا زوين، كيقصر، كان دار فيديو تو على دخلت الشراكة وهادي، كيقصر كيقصر. هو بالنسبة ليا كيجيني زوين، كيلعب clash squad، هو يستاهل، حتى هو يستاهل. كاملين تعب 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 تعب، وشحال فيديوهات المونتاج اخويا راه تعب. ها والله الله لعبت به حساب الفصل. يستاهل يستاهل، حتى هو يستاهل، معليش ناضي، والله الا ناضي، يلاه يستاهل. واه استمر حتى واستمر راك ناضي. دراري على العموم كلشي كيقصر تقريبا، كلشي يستاهل الشراكه. مبروك عليهم الشراكه، ونتمناوكم الدراري تدعمونا بشي like واشتراك. ومعكم غلادياتور، ودعمونا دراري الله بادين اللعيبات، ومازال شي تشوفوا شي qualité احسن من هادي ان شاء الله. حتى حنا ندخلوا الشراكه، هاد الفيديو ان شاء الله يشوفوا اليوتيوبر، حتى حنا ندخلوا ان شاء الله الشراكه. ومعليش شي نهار حنا تلقاونا في الشراكه، نوليو نشوبيو ليكم كودات، واخا ما عنديش متابعين بزاف ولكن طامحين ان شاء الله. وكان معكم غلادياتور، ان شاء الله في شي فيديو جديد الدراري من القدام. تكون شي فيديوهات واعرين بشي qualité، وكاينين جوائز من بعد. لا وصلت ان شاء الله، راه قلت لكم لا وصلت القناة 1000 abonnés كاينين واحد الجائزة ديال الكونطات لعيبات. والدراري ديروا like، اشتراك، abonner، لعيبات. الدراري راكم عارفين، اشتركوا. Gladiator راه جاي و peace عليكم، تلاقاو في فيديو جديد. peace عليكم الدراري.